يلا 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 بلشنا. بدهم يعرف شو على ال boat، اكيد بدهم يعرف شو على ال boat. خلت عن اختها عم تعمل حركات لحالها. صاروا 3 صور. اسرع اسرع اسرع. المعروف انه الوقت بيركض، بس مين قال ما فينا نكون اسرع منه؟ يلا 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 بلشنا. انا حيدر، بحب ال dance وال gymnastics، بس قررت اتحدى الوقت مع صديقتي ولا ثانية زيادة، ونشوف كم صورة بنقدر ناخذ اليوم للموهبة اللي معنا. Timer ready خلال وقت محدد 10 دقايق. جاهزين؟ ب Time Breaker، تحدى الوقت. اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من البترون مع صبيتين كتير حلوين، تيا وريم. ما بعرف مين تيا، ما بعرف مين ريم. مين تيا؟ انا تيا. تيا ريم، okay، تيا ريم، ريم، okay. ومعنا مريم، مريم اختهم لتيا وريم، وهي حتكون معنا ال timer اليوم. معايرة 10 دقائق. اللي عم بيسأل قديش اعمارهم، انا ما بعرف قد ايه اعماركم. 12 سنة. ال timer جاهز 10 دقائق، مش حتأخر كثير عليكم، الصبايا مش موترين، واثقين بحالهم كثير منيح. وحنبلش، بلش ال timer. 1. يلا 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 بلشنا. يلا next، يلا خلينا نربح وقت. يلا بسم الله، الصبايا محمسين، اسرع مني. هون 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 هون. يلا تعال تعال. يعني الصبايا مجهزين حالهم، بسم الله عليهم، بيعرفوا شو بدهم يعملوا. بلا ما حدا يقول لهم. بدي اقول لكم انه مريم ال timer معنا، هي كمان عم تساعدهم، هي coach، وبركي بتصور معنا شي مرة فيديو، ناطرينا. تمام، يلا next next. وين هلا؟ تعالوا يلا اسرع، يلا. بحب خبركم انه صاروا 3 صور. يلا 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 يلا. Okay خليكم شوي. Okay تمام، يلا. ماشي يعني ما بيخلوني، ما بلحق اصورهم اسم الله. بس اصطفلوا، ما بينحسب الا اللي بصورة. عربشوا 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 عربشوا، ان شاء الله يكون ال crew عم بلحق لهم. خليكم خليكم شوي. Okay يلا. يلا يلا يلا. مش حابين ينزلوا. Okay يلا تعال. يلا اسرع اسرع اسرع. بدكم مساعدة؟ بدكم مساعدة؟ اوه يلا يلا. لوين هلا؟ يلا قد ايه بعد في وقت؟ 6 minutes. يلا يلا done، يلا وين next؟ okay خلينا نقرب شوي لجوا، معلش خلينا نقرب شوي لجوا. okay عندكم. okay يلا next. يلا تعال. يلا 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 لحالك؟ خلص تخلت عن اختها، عم تعمل حركات لحالها. okay nice، يلا next. يلا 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 تعال. okay بعد مرة، بعد مرة. okay يلا فينا نغير، بدنا نغير location، معلش تعالوا شوي، تعالوا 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 تعالوا، بدنا نمشي شوي، بدنا نمشي شوي، يلا. يلا okay بدنا نعيدها مرة واحدة بعد. okay nice. يلا يلا 4 دقايق، 4 دقايق، يلا. لا بدنا نعيد، بدنا نعيد. okay nice تمام، يلا next. بدي اعرف شو على ال board، اكيد بدي اعرف شو على ال board. wow يلا next. يعني انا مش عم لحق لهم اسم الله. ما بعرف اذا لقفتك، يلا next. حضري لنا شيء بهالوقت، حضري لنا شيء تربح الوقت، يلا. يلا تيا. okay طلع فيه. great يلا next. شو حضرتوا لنا؟ يلا ها. ما لحقتك. يلا جربي طلعي فيي. okay جربي طلعي فيي. تمام يلا next. في سيارة، خلينا نمشي شوي لقدام، يلا خلينا نضل في المحل دلوقتي، يلا يلا تعالوا لقدام لقدام لقدام، بعد شوي، يلا يلا اسرع. فينا هون نعمل شيء؟ هون بالنص؟ ايه فوتي فوتي اكيد. قد ايه بس بعد معنا وقت تقريبا؟ دقيقتين، يلا. في حدا؟ اوه خليكي معهم، خليكي معهم، خليكي معهم، يلا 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 يلا. اوه تمام، يلا next next. يلا طلع لكم بونص مع مريم، يلا يلا يمكن بعد في دقيقة ونص تقريبا، يلا. مرة ثانية. يلا next. مش بالزبالة أكيد. ريم اطلعي فيي هون هون. okay خليكي شوي صغيرة فيكي. okay يلا next. بعد معنا وقت. يلا تعوا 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 يلا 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 هون معكم كل هالمسافة. يلا يلا تيا. okay بدنا نزيح please شوي صغيرة. okay great. بعد معنا وقت؟ يلا قد ايه؟ 17 ثانية. اركضوا اركضوا اركضوا، اعملوا لي شيء هون بالنص. يلا أنا شايف مريم محمسة أكثر منهم. مريم محمسة، بدنا نصور معك فيديو مريم، ما في هرب. okay بعد مرة بعد مرة بعد مرة بعد مرة بعد مرة. okay تعالوا يلا خلص الوقت. okay تعالوا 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 تعالوا، خلص الوقت، خلصوا 10 دقايق، اخذنا ثانيتين زيادة. كمان زعبر. ميرسي كثير لكم، ميرسي كثير، ان شاء الله ما تكونوا تعبتوا كثير. شوي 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 بنعيدها مرة ثانية غير نهار، بنعيدها. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ان شاء الله يعجبوكم الصور. thank you كثير لكم، thank you كثير مريم، thank you لكل ال crew اللي دائما عم بيساعدني، thank you بيرلا اليوم ضيفتنا كمان بالفيديو. بنشوفكم بحلقة الجاي، bye bye bye. معنا اليوم سارة. بلش الوقت، شو ناطرة؟ يلا لفوق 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 لفوق. wow خلص الوقت.